السلام عليكم الخوت، تحية لكم. معكم الواحد، ما تنساوش شي partage، شي abonner، كونوا العائلة ديالكم، القناة ديالكم. ندخلوا الموضوع ديالنا مهم بزاف بزاف، البطولة الوطنية المغربيه. اخر اخبار، تخيصوا المغرب يتحول البطولة الوطنية بحال style السعوديه، يوليو كثر من السعودية من هنا قدام. بزاف اللاعبين كبار ايجيو المغرب يلعبوا اندية كبيرة بحال الوداد والرجاء وفاس، les FAR حتى هي يوليو نطلعو بحال ال niveau عاوتاني واعر. بوفال يعني سمعت انا اخر اخبار غيمشي لفاس، سمعت انايا ومزيانه. فاجر حتى هو غيجي الرجاء، اللي سمعت هي الانتقالات الشتوية. الوداد بزاف اللاعبين كبار غيجيو يتعاقدوا معاهم. سمعت نيانك تاع المارسيليا المهاجم حتى هو يوقع، سمعت انا غيجي للوداد. بزاف اللاعبين غيجيو من الاندية المغربية الفرقات الكبيرة بحال بركان، بزاف الاندية مزيانه. احسن حاجة داروها يمكن ما يمكنش بوفال ايجي الماس يولي بطوله مزيانه. نرجعوا ليامات 2005، ايامات الرجاء، les FAR، فاس، خريبكا. ما كرهناش ترجع للمكانه ديالها حتى هي. بزاف الفروق كانوا بحال سلا، بزاف رجعوا للمكانه ديالهم. ايامات شحال هادي كانوا نتفرجوا الماتشات مزيانين، ونتمناو من هنا لقدام نشوفوا الفرق قوية ونشوفوا الفرجة ترجع للفرجه اللي كانت شحال هادي. نتمناو هادشي هذا يكون. هذه اخر اخبار، غتولي بحال style السعودية من هنا لقدام. نفوتوا السعودية ان شاء الله. بحال دابا شي جا الوداد، بزاف اللاعبين يجيو الوداد. ما يمكنش الخوت، ما يمكنش. راني سمعت انا شي 4 شي 3 لاعبين يتعاقدوا معاهم الوداد قريبا في الشتوية هادو. حتى الجيش الملكي حتى هي اللي سمعت حتى هي تجيب شي لاعبين مزيانين حتى هما مستوى عالي ان شاء الله. والماتش الجمعة ان شاء الله الخوت، ما نساوش les FAR ضروري خصنا نشجعوهم يلعبوا ما contre الاهلي. نتمناو جمهور les FAR اللي بسلا اللي بالرباط ضروري تعبروا ال terrain. نتمناو هادشي هذا، هادشي اللي كاين الخوت. ما تنساوش لنا شي partage، شي abonner الخوت.